أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفه شفاء كاملا آجلا غير آجله. اللهم اشفه شفاء كاملا عاجلا غير آجله. اللهم اشفه شفاء كاملا عاجلا غير آجله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 امسح الباس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح الباس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح الباس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. الحمد لله. اللهم لك الحمد وإليك المشتكي وأنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد ولك الثناء ولك المجد. اللهم لك الحمد ولك الثناء ولك المجد. ويشفي صدور قوم مؤمنين، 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 ويشفي صدور قوم مؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين، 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 وإذا مرضت فهو يشفين،
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين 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 يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور بسم الله الرحمن اذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا أنت اذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق عار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق عار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق عار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق عار ومن شر حر النار بسم الله بسم الله بسم الله أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر
أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تلد وتحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تلد وتهاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تلد وتهاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تلد وتهاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتهاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. لا فيها غول ولا هم عنها ينظفون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم يا منزل الكتاب ويا سري الحساب ويا منزل الشفاء والعافية، اللهم أنزل علينا شفاءك وعافيتك ورحمتك. اللهم أنزل علينا شفاءك ورحمتك وعافيتك. اللهم ربنا أنزل علينا شفاءك ورحمتك وعافيتك. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ من الكفر والكفر والكفر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمائلنا ومن فوقنا. وأعوذ بك أن أغتال من تحتنا. ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخاتك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة العادة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام.
سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على إبراهيم سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على موسى وهارون سلام على موسى وهارون سلام عليكم طيبة فادخلوها خالدين سلام على إلياس سلام على إلياس سلام على إلياس سلام على إلياس سلام عليكم طيبة فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب من كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.